13 مارس و14 مارس، عندنا عام و5 شهور واحنا تعبين لهنا، ما يعطونا حتى حل وما يعطونا حتى نتيجه. احنا رينا اولادنا كيفاش وصلوا، احنا تعبنا. احنا يعطونا نتيجة على اولادنا، ما عادش يلقونا في البلاصة جملة واحده. احنا نمشيو للجبالي يقولوا لنا عليكم بالجزيري، نمشيو بالجزيري يقولوا لنا الخارجيه، نمشيو للخارجيه يرجعونا للجبالي. وين الحكومة باش تسمعنا؟ وين بلادنا؟ قول ما خذيتوا الكراسي باش تخدموها تونس، خذيتوا الكراسي باش تخدموا تونس، واللي ما يخدمش تونس ما يلزمهاش، راهو يمشي يرتاح على روحه وخلي غيره اللي يخدمها. احنا ما حاجتنا بحد شيء، حاجتنا باولادنا، وخليهم هم يخدموا على رواحهم واحنا ندلوا ثنيتنا. احنا عام و5 شهور لا لينا نهار، لا لينا ليل، لا لينا عيد، لا لينا موسم. حياتنا تحطمت. مجرد كونها صغير خرج وطاش كما طاش تصغر الكل، خرج ولد الوزير وخرج ولد الرئيس وخرج الطبيب اللي لقى فرصة خرج فيها. علاش اليوم يعذبونا؟ شنو السبب اللي خلاهم يعذبوا في الاهالي؟ شنو اللي عملنا لهم؟ يجيبوا لنا اولادنا، اولادنا موجودين حيين يرزقوا، يجيبوهم لنا ويسيبونا. احنا ما عادش ندوروا بها البلاصة هذه، عندنا 1000 سنه في تونس ما جيناهاش وما دخلناهاش. طالبين من الحكومة يعطونا محامي وحقوقي باش يشوفوا لنا على اولادنا. ما طالبين لا خدمة لا حتى شيء، ناكلوا الخبز والماء وحاجتنا باولادنا. نبيع الدار اللي فيها ويبعثوا لي خطيه نجيب ولدي. هذا طلباتهم الحكومه. اللي طالبته حتى شيء ما طالبته من تونس هنا، الا يقولون اولادنا علاش حابسينهم لتوا؟ ولادنا حيين، ما همش موتى، شفناهم صورينهم من تيجي ساعة نهار اللي وصلوا. ما كلموا، كيفاش يكلمونا هم في المعتقلات؟ شفنا حتى من ولدي، حتى من ال sac بتاعه كيفاش فركسوا فيها العسكري. شفناهم كيف هبطوهم على العركي، ريناهم واحد واحد، TV5 مصورتهم. احنا ما طالبين من حد شيء، عام و5 شهور واحنا صابرين. راهو اذا كان مش باش يجيبوا لنا اولادنا من هنا، هانا نزيدوا نصبروا لهم حتى شهر اخر، يحبوش راهو ما هيش باش تركح البلاد. صدقني انا واحدة من الناس كي يقصوني طروف طروف ما نحس بحد شيء على كبتي، خاطر ناري شاعله انا والمات اللي معايا. يشوفونا حل باش يجيبونا اولادنا، اولادنا حيين وموجودين، وفما اللي شافوهم حتى في ايطاليا في الحبس. هما زادا راهو معانا في TV5، في الاخر يقولوا ايطاليا نفات نفي اللي ولادكم موجود دخلوا لايطاليا جمله. كيفاه؟ ما اللي صوروهم شكون؟ هذاك الشبح نتاعهم، هذيك تقول فؤاد، هذيك تقول صبري، هذيك تقول امين، هذيك تقول اللي سميو في ولادنا واحد واحد. انت كي ترى ولدك ما تعقلوش؟ ترى اخوك ما تعرفوش علاه؟ وشافوهم في الحبس، فما اولاد اخرين مشاو بعد وشافوهم. علاش؟ باه يقولوا لنا علاش مربوطين؟ وقتاش باش يسيبوهم؟ يوريوهم لنا على التلفزه. ابسط الحاجات هذه اللي طلبته، وهاك تشوف فيهم.